السلام عليكم، اخباركم ايه؟ النهارده ان شاء الله هنعمل مع بعض وصفه لذيذه جدا، وكتير من الناس كانوا حابين يعرفوا مكوناتها والطريقه الصح ليها. الوصفه دي اللي هي الريد فيلفت، وصفه سهله جدا وبتطلع معانا كيكه قوامها مخملي وحلوه قوي قوي. بس يعني ليها يعني وصفات كتير موجوده، بس دي ادق واحسن وصفه صدقوني. يعني انسوا كل اللي انتوا عملتوه وركزوا في الوصفه دي معايا، هتطلعوا نتيجه حلوه جدا. يلا بينا نشوف مكونات الكيك معانا ايه. معانا هنا 3 كوبايات الا ربع دقيق طبعا منخول، ومعانا هنا حوالي كوبايه الا ربع سكر، 4 بيضات، معانا هنا 200 جرام ميكس بقى لبن على زبادي. ممكن تحطوا لبن بس، ممكن تحطوا زبادي بس، ممكن تحطوا لبن رايب، بس الميكس لبن مع زبادي ده بيدي نتيجه روعه. تمام. معانا هنا نص كوبايه زيت وربع زبده، الزبده يا ريت تكون دايبه كده او بحراره الغرفه. معانا كمان معلقه بيكنج باودر كبيره ممسوحه، وهنا معلقه صغيره بيكنج صودا، معلقه كبيره خل، ومعلقه كبيره ممسوحه كاكاو خام غامق. تمام. تعالوا نشوف بقى هنستخدم المكونات ازاي عشان تطلع معانا نتيجه كويسه. اول حاجه هننزل بالبيض كده وهنخفقه كده حوالي بس يعني 5 دقايق او اقل كمان. هنضيف على البيض اللي احنا نزلناه هنا عندنا في الخلاط، هنضيف السكر بيكون سنترافيش، بس نعمل حبيبات مش سنترافيش الخشن. يعني يفضل ان هو سنترافيش بلاش باودر، لان السنترافيش بيخلي القوام هش اكتر. محتاجين ان احنا نخفقهم لحد بس ما السكر يدوب. هنضيف الفانيليا معلقه صغيره بس مش اكتر، وبعد كده هنضيف الزيت معانا كده بالتدريج والخلاط شغال. معانا هنا كمان لون غذائي، يفضل ان انتوا تستخدموه لون غذائي سائل او باودر، بس يكون نوع كويس بيتجاب من عند مستلزمات الحلويات. هنضيف منه معلقه كبيره هنا على الخليط. معانا هنا الدقيق ومعانا البيكنج باودر هنضيفها كده وذره ملح. هنضيف كمان الكاكاو الخام وهنقلبهم. هنضيف دلوقتي معانا الزبده في الخلاط، وبعد كده هنضيف الدقيق والمواد الدراي دي بالتبادل مع الزبادي واللبن. واخر حاجه عندنا البيكنج صودا، انا بحب اضيف عليها الخل عشان تعمل فوران، واضيفها اخر حاجه بتدي هشاشه حلوه جدا للكيك. هنضيف بقى بالتدريج الدقيق زي ما اتفقنا بالتبادل مع اللبن والزبادي، وهنشغل الخلاط معانا على درجه قليله جدا. لو انتي بتعملي بالمضرب اليدوي العادي قلبي بسباتولا، مش لازم تشغلي العجان او المضرب. كده الخليط جاهز معانا اهو، بعد ما كل المكونات اندمجت مع بعضيها. المقدار ده بياخد قالب 22 مقاس 22. انا هنا هعمله في صاج 30 في 40 عشان عايزه اطلعه قطع جاتو. هنفرد الخليط كده مع بعض في الصاج علشان يكون متساوي. طبعا احنا حاطين في الصاج ورقه زبده علشان يسهل علينا لما نيجي نطلعه ونشكله. هندخله بقى فرن على درجة حرارة 180 لمدة ربع ساعة. ده في حالة ان احنا هنعمله في صاج عشان نطلعه قطع جاتو. لو احنا حبينا نعمله في قالب هياخد من 30 دقيقة ل 40 دقيقة، لان هو بيكون ارتفاعه اعلى. هندخله كده الفرن وهنشوف بعد كده هنعمله فروستنج ايه. دلوقتي الريد فيلفت طلعت معانا اهي من الفرن زي ما انتم شايفين. هنعمل لها بقى الفروستنج او الكريمة بتاعت الحشو بتاعتها، عبارة عن 300 جرام جبنة كريمي او جبنة بالقشطة، ومعانا كمان 150 جرام زبده سايحه، زبده زي ما انتم شايفين كده بنسيحها على حمام بخار، ومعانا 175 جرام سكر بودره، ودول 20 جرام كريمه لباني او قشطه. تمام. هنضرب كل الخليط ده مع بعضه، هيطلع لنا فروستنج طعمه حلو جدا ومظبوط بالشعره. يلا بينا نشوف هنعمل ايه.
دلوقتي معانا اللي احنا عملناها في القالب زي ما اتفقنا، قالب 22. هنشوف بقى هنتعامل معاها ازاي. عندنا كده طرنش، ممكن نقطعها على 2 وممكن على 3، يعني زي ما انتوا تحبوا. بصوا احنا كده بناخد السكينة كده بنمشي بيها وبنكون ساندين بايدينا علشان تطلع الطبقات متساوية كده. عندنا 3 طبقات. بصوا احنا ممكن بقى ايه كده بالفرشة نشرب الكيك، مع ان هي بتبقى سوفت جدا، بس اللي حابب يعمل الحركة دي يخليها جوسي اكتر مفيش مشكلة. لو مش حابين برضو بتبقى كويسة جدا. ممكن بقى تسقيها سيرب خفيف خالص كده، او 7 او مية كمبوت زي ما تحبوا. هنشوف بقى مع بعض دلوقتي الجاتوه هنتعامل معاه ازاي دلوقتي. بعد ما طلعناها كده من الفرن اهو، ورق الزبده بيساعدنا جدا ان احنا نخرجها. دلوقتي احنا الصاج اللي احنا عملناه ده 30 في 40، يعني العرض كده 40، هنقسمه على 2، 20 و20، 20 سنتي تمام. وهنفصلها كده بالنص. هنبتدي برضو نشرب الكيك كده معانا برضو بالسيرب خفيف كده. طبعا لو انتوا عايزين الطبقات بتاعت الكيك ارفع من كده ممكن تفتحوها من النص، بس هي كده معقوله يعني. هنبتدي بقى نحط لها الفروستنج. دلوقتي طلعنا الكيك مع بعض من التلاجة بعد ما سيبناه الكريمه شدت شويه. هنجيب كده الطبقه التانية وهنجيبها بالورقه الزبده، هنقلبها عليها على وشها تمام. وهنشيل ورقه الزبده خالص وهنغلفها برضو بالفروستنج اللي معانا ده. مش محتاجين طبقة سميكة لان احنا لسه هنحط عليها طبقة تانية هقول لكم عليها ايه هي، هتديها برضو طعم اغنى وحلو جدا وطبعا شكل كويس قوي. هنساوي بس كده على قد ما نقدر، وهنجيب معانا السباتولا ونسويها. هنعمل مع بعض صوص حلو جدا، هنعمله كفر للجاتو بتاعنا هيديله طعم وشكل حلو جدا. ده عباره عن 100 جرام لبن و100 جرام زيت و500 جرام شوكولاته ابيض. هنسخن اللبن والزيت على النار وهننزل عليهم بالشوكولاته البيضاء المبشوره وهنقلب لحد ما تسيح معانا، وبنضيف عليها لون غذائي زي ما انتم شايفين كده تمام. وهنبتدي ننزل عليها. طبعا لازم تكون الكيك بتاعنا ساقع جدا في الفريزر او في التلاجة علشان يدينا نتيجه كويسه. وهنصبها كده وهي طبعا مش هنصبها وهي دافيه، لازم نسيبها لما تبقى بدرجه حراره الغرفه كده. هندخلها الفريزر برضو تشد معانا كويس جدا علشان نعرف نقطعها كويس وتبقى متساويه. هندخله زي ما اتفقنا في ميه كده سخنه، السباتولا معانا كده او الطرنش، وهنمسحها عشان تطلع معانا قطع متساويه. هنيجي بقى على الحاجات اللي هي مش متساويه اللي في الجناب دي، هنقطعها كده ده كان جاتو ريد فيلفت معانا زي ما انتم شفتوا. طريقته سهله جدا ونتيجته روعه. اتمنى تجربوه وما تنسوش تعملوا لايك وسبسكرايب عشان يوصلكم كل جديد. مع كوكسيت وإيمان عطية.